بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين
اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مصور يا مفيد يا وهاب يا مسبب الأسباب،
يا مدبر يا شديد يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب يا بعيد يا قريب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا سميع يا عليم يا وهاب يا مسبب الأسباب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك